Peter Pan, that's what they call me. I promise that. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم ياسين وفيديو جديد من ماينكرافت. اليوم رجعنا لكم في هذا الفيديو، اليوم حلقة إكمال بناء البيت. اليوم نكمل نبنيو البيت ديالنا. ايه طيب، عبالكم بلا ما نقول لكم عفسة. ايه، قبل ما نبداو الفيديو حطوا شنو؟ تحطوا لايك وتشتركوا في القناة. مبقناش كتر، بقنا 3 abonnés، 3 abonnés على المليونين. مليونين، راني نحلم، راني نحلم احلام العصر. باقي 3 مشتركين على 20 او مشترك، ولو نوصل 20 مشترك بأقرب وقت انتم يعني اساطير، انتم اساطير تولوا. يلا طيب، يلا يلا ابني. طيب خوتي، في الحلقة السابقة اللي جازت تاع البارح كاين واحد قال لي صوتك اكتر من صوت اللعبة. شوف عندي، شوف شو ندير، هذا هو صوتي عالي بزاف. صار كي نكون هكذا وحدي لازم نعيط، كيف لازم نعيط لما اي اوكي. شفت هاك ضربتني باين كي قلت لي تعيط بزاف. احترمني احترمني احترمني، لا تضربني باين، احترمني ما تضربنيش باين. اوكي هكذا ما نطيحش. واو ما عندي اكس، عندي اكس اكس. جوب جوب. اوكي كملنا هنايا. اسف. لحظة، هذا على مشي معمر بالماء، هذا تحت. اوكي كاين وقت. اوكي يلا بسرعة بسرعة بسرعة، اطلع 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 اطلع، يلا جري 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 جري. اوكي خلينا نجي هنا كسروا هادية. الدار حبيت نديرها هكذا مثلثة، يعني تصاميم تصاميم تصاميم. ما شاف. هاي ايش فيني ما اعرف اسوي ال ام جي. كل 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 ابن عمي بقاو لي غير شوية قلوبة. فهمت انا، اصبر نعاود نزيد. وات تاو شو صاري؟ اسمعوا اذا واحد ضربني بعين قولوا لي، قولوا الله يبارك. هلا كتضربوني بعين على الفيديو تاع ال ام جي، وقت ندير ال ام جي بالهبل سمحوا لي. فشلت تدري ولا ماني قادر اسمع ياسين كمل دارك وما يهمكش ال ام جي، كمل دارك برك. كمل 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 ابني هكذايا. بعدك روح لتحتايا وجيب هادي ويب واحدة زوج وين لا ما يكفينيش. راح طبعا مانيش حنكبرها انا بزاف، يعني هكذا راهي بزاف يعني. اعطيني هدية. واخيرا سويت لي ام جي بس. اوكي يا ربي يا ربي يا ربي. هكذايا. خلاص الحطب. Yep، خلاص الحطب. Okay، واخيرا عاودت رجعت ندير LMG كي العباد، بس كون نزيد كامل كيف ندير LMG هاد المرة. عاودوا لا صوتي اكثر من صوت اللعبة ياك. يلا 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 يلا، كسر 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 كسر. اتوقع ايش كنت حنقول لكم، نسيت. خلونا بركتك. ربي خاوتي، اذا تشوفوا الدار سهلة روحوا سيبنوها انتوما وتشوفوا. صراحة شوفوا هي سهلة وصعيبة في نفس الوقت، يعني سهلة وصعيبة. خلاص هكذا تفرت. المهم فهمتوا شنو نقصد. لا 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 لا، قريب طحت هنا. جلين نحن نرقد خليه ياك. لا لا، خليني نكمل الدار الورع ومن بعد هذيك الساعة ابني حلل. قلت لكم يبي يكفيني وزيادة، قلت لكم ولا لا؟ لا. اي والله خلاص كملنا. يلا let's go let's go. Okay، خصني ماكلة طبعا. فيك عندي مشروع انا حاب نديره، هو farm تاع مرحبا. سكت، انقلع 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 انقلع، الله ينعيك. لا. يلا. هو يب. جبتهم دوزاني، كنت رايح نولي نجيب زعما دوزاني. هادي هنا، هادي هنا، هنا، هنا. شي هكذا جاية الدار يعني. يا هذه هي الدار. هنا خلصت الحلقة. خلوني قبل ما نكمل الحلقة جيو هنا نسحق الايرون. مدري شكل الباب ده بيض، شكل تاع هذا الباب عيان على بالي، بصح جوزوه. احنا ديجا رانا في هذا البويوم هذا ما قدرناش نخرجو منه. صافي هكذايا نديونا تصويرات الفيديو. يا شباب هنا كنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى عجبكم، ما تنسوش like، تشتركوا في القناة. Bye bye، حطوا like.